قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع هو يونغ وهو مع بايك بعد ما شاف هونغ جو مع جون هو وعاوز يرجع عليها بس بيتدخل وبيقرر يمسك ايدها وبيبان في انه حبيبها وبيمشوا سوا على طول. وبالفعل بيمشوا بعيد عنه وبتتابعه وبتخبيه علشان جنو ماشي اصلا وبيفضل ماسك ايدها وحابب ده. فبتكون مستغربه انه شغال مع بايك عشان شركته جنبهم وبتعرفه اللي ده حصل وبتشكره وبتكون هتمشي بس بيوقفها عشان كده يتظاهر في انه حاببها وبيقرر يمشي وهو بيكون حابب ده جدا. فونغ بتدخل ومش بتلاقي رئيستها وبتدخل للعمل على طول وبتعرفها في ان حبيبها السابق مشي خلاص والكل عارف ده اصلا ومش عاوزه تتاسف ليه عن حياتها العاطفيه وبتبدا مهامها اللي هتحول النص ده لفيلم. ولما هي بترفض بتكون مش عايزه تواجه جون اصلا بس باي بتقرر ان هي لا تعمل ده علشان ده في الاخر عملها ومش عايزه حد يحب ويتم بالعمل احسن علشان ده اللي هيستمر ليهم. فبنروح ليونغ اللي بيفتكر وقت ما مسك ايد هونغ وكان مبسوط كتير بس بايك بيجي وعاوز يعرف من هو جون هو واللي كان مع هونغ وده الكات واللي بيصدم يونغ جدا عشان في الحال ان الكتب اللي كانت معاه كان لبالغ جون هو واللي كانت بتكراش عليه من ايام الدراسه واللي بيكون ماشي وبيتكلم مع صاحبه وعاوز يحول النص ده لفيلم رسوم متحركه وشايف انه وحش كتير عشان هو ساب هونغ جو فجاه من غير اي حاجه وعمل معاه حركه وحشه ولو كان مكانها كان كره من البدايه وهيشوف هي تعمل الفيلم وتشتغل معاه ولا لا. وبالفعل بتشوف نص الفيلم اللي المفروض تعمله وبايك بيزعق فيه عشان اللي حصل وعلشان كده هونغ بيعرفه في انه لما كان في الثانوي كتب التوصيل كتاب جنو واللي بيفتكر وقت ما كان مع معلمه وبيشجعه لانه يهتم بدراسته احسن وبلاش يدخل مجال الروايات ده اصلا. فبيخلص وبيروح يشوف الصور واللي فيها هونغ وبيركز فيها كتير فبيعدي الوقت عليه وبيكون كل المدرسه فخورين بيه عشان هو كويس جدا. وفجاه في شنطه بتتحدف عليه ولما بيجي يشوف بيترعب من البنت دي واللي بيلاقي انها هونغ وبتهرب من المدرسه ولما بيرفض انها تمشي بتعرفه في انها تروح لابوها المريض اما هو فرح لجامعه سول لتجمع الطلاب المتفوقين وعلشان كده بتروح تجري على طول. فهونغ جو بتكون رايحه تركب الباص ده وهي معاها الهديه اللي ناويه تديها لجون هو وبتكون فرحانه كتير وهي رايحه والحقيقه انها بتكون في نفس الباص مع يونغ واللي بيشوفها بيكون مركز فيها بس بيرسل امه واللي عايزين يعرفوا هو فين. ومن الواضح انه يروح معاه ويفوت مقابله المتفوقين في جامعه سول وبيقرر يروح وياخد الباص المتجه لسول واللي وقتها بيتقابل مع هونغ وشايفه في انه يروح معاها ومش عارف يقدم عذر كويس وبتروح تسيبه في اللي يعمله وبتمشي على طول. فبيعدي الوقت وبيفضل يروح معاها وبيتابعها في اي مكان بتكون فيه ومش عارفه وليه بيتابعها اصلا ومش عارف وليه بيروح وراها كده في كل مكان ولما بتنزل وبينزل برضه بما انه بيتابعها فبتمشي معاه وعايز يعرف هو رايح فين وبتسيبه يفكر مع نفسه وما تعرفوش المكان بالظبط بس في الحقيقه بتعرفها ان المخيم اللي موجود من الوحده العسكريه وبتروح تسيب شعرها قدامه وبتتزوق وبيعجب بها طبعا ولما بتيجي تمشي بتعرفه في انها هنا عشان تتعرف بمشاعرها وبتشجع نفسها انها تعمل ده وبتروح وبتسيبه واقف. وطبعا لما بايك بيعرف ده بيستغرب انه راح معاها وبيعرفها ان هونغ جو كانت حبه الاول واجل كل حاجه علشانها ومش عاوز يعجب بها اكتر ويسافر علشان هو شبه امه وما فشلش في حياته قبل كده واخد كل حاجه عايزها وشايف ان مشكلته هي هونغ جو وبيقول في انه مش نوعها المفضل وبيحذره وبيصرخ فيه علشان مش عايز يدخل في علاقه معاها اصلا. فبنروح لسون اللي بتيجي جي ومن الواضح انه معجب بيها وبيحاول يلفت انتباهها وهو بيتكلم مع السيده او اللي بتعرفها في ان معايير اختيار سون عاليه في البنات وبتقرر تاخده وتمشي علشان اللي هتقوله ده يجرحها وعايزاه يكمل خروجه مع صاحبتها هونغ جو علشان هي جميله كتير. فبيعرفها في ان هونغ جو هي اللي قالت له في انها مش مهتمه بالارتباط وبتفضل عايزاه يحاول ومش عايزاه يروح في ميعاد متدبر مع بنت اودي وبتمشي وبتاثر فيه. فبنروح لبايك اللي بيوصل وبيلاقي العربيه دي ومش عارف مين اللي بيركنها كده ولما بيرن عليها مش بترد وفجاه بايك دوسون بترن عليه. فبنروح لكلام موظفين عن يونغ ونصهم شايف انه كويس والنص التاني لا وبيكون بيكتب وبيحلل عن علاقته مع هونغ. وفجاه بايك بيجي وبيعرفه انه اترقى ومش عارف هو بيتعامل مع الترقيه في انها حاجه عاديه كده ليه وبرغم كده بيقرر يمشي على طول ومش بيسمع كلام بايك خالص وعاوز ينجح ويسيبه من الحب ده بس مش متاكد هو يعمل ايه. فيونغ بيمشي وهو حزين وكمان هونغ جو بتكون ماشيه وراه وبتشوفه بس بتفتكر وقت ما مسك ايدها ودفعنا قدام جون هو وانه عاوز يستمر في انه مرتبط بيها ولا لا وبيكونوا ماشيين ورا بعض وبيشوفها وهي وراه بترحب بيه فبتمشي تتكلم معاه وبتساله امتى يروح لامريكا بس لسه مش عارف وعلشان كده بتعرض عليه الطعام وبالفعل بيروحوا يخرجوا سوا بس بتكون جابت تيجي معاهم اصلا علشان لسه مفكره في انها بتحبه وعايزاهم يقربوا من بعض وبتخليه
مصدوم عشان كان مفكر في انه يخرج مع انغجو بس، واللي بتكون ملاش نفس لاي طعم اصلا، وبيفضل مركز فيها وجي بتلاحظ ده وبيعرفها في انها كانت متابعاه في السر، ولما بيكون هيقول اللي حصل بتخبطه وشايف انها ما اتغيرتش من 10 سنين علشان لسه زي ما هي جهله وغبيه، وبتستغرب ان بيقول كده معاها علشان هو طلب منها الخروج وخرجت معاه رغم ان لها ميعاد مع جي، وقررت انه يكون موجود معاهم، بس يونغ بيكون سرحان بشكل كبير، وبتقرر هونغ انها تمشي وتسيبهم لوحدهم شويه، فجي بتتكلم معاه وبتساله لو كان بيحب انغجو فعلا وهي عارفه ده ولا لا، وفجاه هي بترن عليها وبتكون هتمشي وتسيبها معاه، وبتعرفه في ان حصل حاجه معاه في العمل، وبتكون متابعاهم وشايفه في انه ازاي جي بتحب شخص زيه اصلا، والحال انها بتشرب عشان هي بتحبه، اما هو بيحب انغجو وبتاسف ليها وده اللي هي مش عايزاه، وبيكون قابلها بالصدفه وكل حاجه بتحصل بالصدفه بينهم، ودي حاجه غريبه، بس بيعرفها في ان في حاجه واحده من الصدفه، وبتعرف انه كان بيحبها من ايام المدرسه، فانغجو بتروح لسانغبيل وهي سكرانه، وبتعرفوا ان جي بتاكل مع حبها الاول، والحال انها بتكون بتشرب كتير، وبتتكلم عن وجوده في كوريا وعن اهتمامه بهونغ، وبتقوم تحاسب وبتمشي، في حين ان هونغ بتقرر تشرب اكتر، وبتتكلم على ان باي قررت انها تشغلها مع جون اللي عدى وقت طويل على فراقهم ومش قادره انها ترفض اصلا، وبيفضل يعمل لها الطعام، فيونغ بيرفض يرد على امه، وبيفتكر كلام بايك وكلام هونغ، وبيكون عاوز يفضل لوحده شويه، بس ان هونغ بتفكر في ان هونغ مش موجود وعايزاه يعمل هجيه بشكل كويس احسن، وبتدخل وبتشوف ذكرياتها وقت التقدم للعمل واختيارها لكتاب حبها الاول، وباي بتاخد منها سيرتها الذاتيه، وبيكون مش معاها سي في قوي وانها اتقدمت علشان هي بتحب الانمي بس، ولما بترفض بتقرر هونغ انها تشتغل بشكل كبير علشان ده كان حلمها اصلا، فبيعدي اليوم وبتروح العمل لباي، وبتقرر انها تشتغل عشان ما تندمش على اي حاجه وهتبعدها لو مشاعرها اثرت عليها، فهونغ بيكون هيمشي خلاص ويسيب كل حاجه من غير ما يودع اي شخص، في حين ان جي بتشوف رسائل هونغ ليها وهي حزينه كتير، وبتكون بتتجاهلها وحزينه، بس سون بيكون بيوزع الطلاب وبيروح لجي وبيرتبك وبيقعد معاه وبتساله عن حبه الاول لو قابله من تاني كصدفه، بس بيفضل يقول كلام يضحكها كتير وبيفرحها وبيحب ده، فيونغ بيكون ماشي وهيودع سانغبيل، وبيفتكر وقت ما هونغ ما عرفتش تلاقي جونهو وجت على الفاضي، وده بيزعلها، وبيلاقي في ان امه وبايك رن عليه كتير علشان فوت المقابله، وبيشوف صوره هونغ وشايف انه غريب علشان تتبعها لهنا وعايزاهم يمشوا وهي بتبكي وحزينه، بس بتقرر تروح تاكل راميون احسن، وبالفعل بتعمل ده وبتبكي وبتاخد حاجه الطعام عشان تبكي اصلا، وبيستغرب منها كتير وناويه تفضل عشان تقابل جونهو عشان هي بتحبه كتير، وعلشان يمشيها بيهددها في انه يبلغ عنها، وبيضايقها وبتفضل تبكي كتير، وبيهددها ان يسالوا القاعده من تاني، وبيكونوا مش موجودين اصلا، وبيعرفوا ان انتهى الحدود ومش هيجي قبل 6 شهور، وده بيصدمها، بتكون ماشيه وهي حزينه كتير في الليل، فبيفوتوا الباص الاخير اللي يروحوا بيه، وبيفضل يتجادل معاها اصلا، واول ما بيكون يرن عليها بيجي له فون من هيجي، وبتعرفوا ان هونغ عملت حادث ومش عارفه تعمل ايه، وعلشان كده بيلغي سفره وبيروح جري المشفى، وبيلاقيها وهي متصابه بالفعل، وبيخاف عليها جدا وبيقرر يبقى الوصي عليها، فهنا بنعرف ان انغجو كانت في عيله تانية اصلا، وبيفكروا في انهم يبعتوها لعيلتها، وهي سمعت ده وبتحزن، وحتى لما بيعدي الوقت وبتكون في المشفى بترفض تقابل اي دكتور وتفضل في المشفى احسن، واللي بيكون جنبها هو يونغ اصلا وبيساعدها، وده نفس اللي بيحصل حاليا، وبيهديه عشان عملت حادث، وبتمسك ايده وعايزاه بلاش يقلق ويمشي، بس بيحط ايدها على قلبه عشان تحس بيه اصلا وانه قلقان عليها، وبيتصدموا، والجزء بيخلص هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس زي حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي، تابعونا، سلام.